السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم، يا رب تكونوا بخير دايما. النهاردة مع بعض هنعرف يعني إيه مفهوم النظرات وأنواعها، وبيفيدنا بإيه المفهوم ده، وهنشرح بشكل مباشر على اللوحة بإذن الله. ولكن بعد ما نخلص الخطوط دي هكلمكم بشكل مباشر عن مفهوم النظرات وأنواعها. ده طريق وهيبقى من الجانبين أشجار، أدا مجموعة أشجار، ومن هنا برضو مجموعة أشجار أصغر شوية أقل شوية لأنهم أبعد، وهناك كده أبعد خالص. وأنا بجرب تاني بكبر كل مجموعة أشجار بعملها، بكبر السيقان بتاعتها. بكده نكون خلصنا خطوط المنظر الطبيعي تقريبا اللي معانا. تعالوا كلمتين لازم نسمعهم في النظرات وأنواعها الأول. تلاحظ حاجة ان الشكل دهوت المربع من هنا مساحته كبيرة ازاي، لكن من هنا مساحته صغيرة. ليه مساحته صغيرة مع ان المساحة دي هي المساحة دي؟ ولكن نظرتنا للمساحة دي نظرة طبيعية، نظرة رأسية أفقية. نيجي بقى عند النظرات وأنواعها. نظرات وأنواعها، في نظرة اسمها نظرة أفقية رأسية للمساحة دي اللي هي دي بتبان بالشكل الطبيعي، وفي نظرة رأسية بعدية بيبان الشكل زي ما انت شايف كده مش بالشكل الطبيعي، بيكون صغير. وفي نظرة أفقية بعدية بتبان صغيرة كده اللي هي النظرة دي. النظرة الأفقية الرأسية بتبان طبيعية بالحجم الطبيعي. النظرة البعدية بتبان صغيرة. النظرة البعدية بيبان صغيرة. ده بيفيدنا جدا. بيفيدنا في ايه؟ هنشوف دلوقتي بيفيدنا في ايه. يبقى النظرات نظرة أفقية رأسية، رأسية أفقية، رأسية بعدية، أفقية بعدية، أفقية بعدية. خلاص؟ دي النظرات. 3 نظرات. نظرة أفقية رأسية، ودي بتكون طبيعية. ازاي؟ تعالوا نشوف على أرض الواقع. احنا شايفين المخدة دي. المخدة دي مجسمة اهوت، لها مساحة اهيت، ولها مساحة اهيت، ومساحة اهيت. لو المخدة دي قدامك كده شايفها بالحجم الطبيعي، نظرة رأسية أفقية بالحجم الطبيعي. طب لو انا ميلت المخدة بالطريقة دي، نفس المساحة اهي، شفتها انت صغيرة ازاي؟ بقت نظرتك لها نظرة أفقية بعدية. كل ما كان البعدية حادة شوية كل ما شفت المساحة دي صغيرة. شفت صغيرة خالص لحد ما بتتدارى خالص. ايه اللي باين قدامك الآن؟ النظرة الرأسية الأفقية. المساحة دي بانت طبيعية جدا، والمساحة دي بانت يا دوبك خط مضيء اهوت. المساحة دي مع انها كبيرة خالص على المساحة دي، الا انك شايف دي صغيرة ودي كبيرة. شايف دي صغيرة ليه؟ لانك نظرتك لها نظرة ايه؟ نظرة بعدية. اما أفقية شايفها بالحجم الطبيعي بالعرض، ولكن البعد شايفه حجم صغير. كل ما بيتحول لرأسي كل ما بتشوفه أكبر لحد ما يبقى رأسي تماما. بتشوفها إيه؟ بتشوفها بالحجم الطبيعي تماما. نفس المساحة دي ممكن تبقى رأسية أهي، رأسية بعدية. شايف الرأسي بحجم طبيعي، لكن البعدي بيبدأ يصغر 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 يصغر. المساحة دي تبدأ تصغر لحد أنت ما عدتش شايفها. أنت ما عدتش شايف المساحة دي لأنها بقت إيه؟ بعدية جدا خلاص. اتدارت عن عينك. أول ما تاخد منعطف كده تبدا تشوفها، ولكن شايفها مساحه صغيره خالص. دي ممكن تبقى مساحه كبيره خالص نص متر اهي، ولكن في الرسم بتعملها ايه؟ 2 سم 3 سم، حاجه بسيطه جدا. فبتبين معاك الاشكال بواقعيتها. يبقى نظره راسيه افقيه، نظره راسيه بعديه، نظره افقيه بعديه. 3 نظرات. قبل ما نبدأ المنظر ده في كلمتين لازم نكون واخدين بالنا منهم كويس قوي. كلمتين مهمين جدا. كنا بنتكلم عن النظرات وأنواعها، اتكلمنا كتير واحنا بنقول المبادئ ال4 مبادئ الرسم. كنا بنتكلم عن حاجة اسمها النظرات وأنواعها. جه الأوان إن احنا نفهم يعني إيه النظرات وأنواعها وبتفيدنا بإيه واحنا شغالين. النظرات وأنواعها. الطريق ده عرض الطريق لما انعطف احنا ماشيين في الطريق اهو، وده عرض الطريق لما انعطف شفت عرض الطريق هنا اصبح ضيق ازاي. ده المسافه
بتاعت عرض الطريق. شفت المسافه دي بتاعت عرض الطريق؟ شفت ضيقه ازاي؟ في حين ان الطريق هنا واسع جدا. شفت ده كله طريق واسع جدا. ليه لما الطريق انعطف بقى ضيق كده؟ لان المساحه ده اهي، المساحه ده اهي من الطريق نظرتنا لها نظره بعديه. نظره بعديه يعني ايه؟ النقطه من هنا وانا رايح لبعيد، فبتكون النظره البعديه دايما غير حقيقيه. عرض الطريق ضيق جدا ازاي هنا في الجزئيه دي؟ ومش ضيق في الحقيقه، ولكن لما كانت نظرتنا للمساحه بتاعه عرض الطريق نظره بعديه كانت ضيقه بالشكل ده. كانت ضيقه بالشكل ده. طيب لما انعطف الطريق وراح كده، ما هو الطريق ماشي كده، خدت بالك؟ لما انعطف الطريق هكذا عرض الطريق، خلي بالك مش الجزئيه دي انعطف. لما انعطف تاني، لما الطريق انعطف تاني هنا، المساحه ده هي المساحه دي، ولكن نظرتنا دي نظره ايه؟ بعديه، فكانت ضيقه هكذا. لو ما راعيتش الكلام ده الطريق عمره ما ينظبط منك تاني، فيديك الحجم الاصلي بتاع الطريق. يا رب تكون المعلومه وصلت. ده بالنسبه للنظرات وانواعها، واحنا مع بعض كده اي فرصه تيجي من خلالها نفهم المفاهيم دي، النظرات وانواعها، الخطوط وانواعها، النسبه والتناسب والكلام ده، ان شاء الله هنتعرض ليه ونفهمه واحده واحده باذن الله. اهلا بكم مره تانية. والوضع العملي بالنسبه للي احنا شرحناه ده، يلا نشوفه عمليا ونشوف تاثيراته في الواقع. الحمد لله والصلاه والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. في البدايه طبعا اللهم لا سهل الا ما جعلته سهلا، وانت تجعل الحزن ان شئت سهلا، لا علم لنا يا ربنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. مساحات الأشجار بنحددها، الأشجار الأصلية، وطبعا احنا كنا عملنا مجموعات من الأشجار قريبة وبعيدة واحدة واحدة. بندي لمساحات الأشجار نفسها اللي احنا حددناها، بندي أغصانها بشكل مبدئي بألوان مبدئية، علشان لسه هنحط عليها بالفاتح والغامق اللي هو الضوء والظل. مهم جدا ان انت تكون محدد مساحاتك في المنظر، مساحة كل عنصر ان كان شجر او طريق، علشان تملى وانت مرتاح. بعد كده عرفت اماكن العناصر، وبالتالي تكون عرفت الالوان اللي هتحطها ايه وهتحطها فين. احنا دلوقتي بنملى مساحات الشجر اللي احنا حددناها في البداية. وطبعا الإضاءة جاية من الأمام مائلة شوية ليم الشمال، مصدر الضوء يعني، فهتكون الأضواء من الأمام من ناحية الشمال قليلا، والظلال هتكون بالعكس. بندي النجيلة أو الزروع أو النباتات اللي تحت الأشجار أهو، علشان هنطلع السيقان اللي هنطلع السيقان عليها، وسايبين مساحة الطريق فاضية. لسه هنحط على الطريق لونه المناسب اللي هو الموف الفاتح العاطل الرصاصي، وهنخلي فيه بعض الأماكن مضيئة وبعضها يعني فيه ظلال خفيفة كده مناسبة. حددنا النجيلة اللي تحت، المساحات الخضراء اللي تحت زي ما احنا شايفين مع بعض. المنطقة دي هتكون مضيئة شوية خالية من الأشجار، بدلها الإضاءة مبدئيا زي ما تعودنا مع بعض، بندي ألوان مبدئية. أما الجزئية اللي على الشمال دي مضيئة جدا، فبندي إضاءتها الأول أهو، علشان هتقطع هذه المساحة سيقان الأشجار حالا دلوقتي كما سنرى بإذن الله. الطريق اهو اللفة بتاعته،
زي ما سمعنا مع بعض في بداية الكلام، في أماكن ضيقة في الطريق وفي أماكن واسعة. عرض الطريق بيكون ضيق في المنعطفات، لأن يعني نظرتنا لعرض الطريق بتكون نظرة بعدية، فبيكون ضيق جدا زي ما احنا شايفين. في حين عندما ينعطف الطريق ويبان عرضه في الحقيقة زي الحتة اللي احنا شغالين فيها دي، بان عرض الطريق واقعي، لأن نظرتنا ليه أصبحت أفقية. أنا بتكلم عن عرض الطريق. فلما الطريق بينعطف أو بيميل أو بيلف، احنا بنشوف مساحة العرض، عرض الطريق بنشوفه بشكل بعدي، فبيكون مساحته غير حقيقية وغير واقعية، لأن نظرتنا لها نظرة بعدية زي ما سمعنا بالتفصيل وبالمثال وبالرسم أمامنا. اللي قدم الفيديو يرجع في بدايته شرح مهم جدا للنظرات وأنواعها. ده يعني بيخلي الطريق معدول معاك، ما يكونش مايل يمين أو شمال. المتخللات اللي بين كتل الأشجار اللي احنا حطيناها بنديلها بالفاتح المضيء اهو، وهنا زودنا الإضاءة أكتر كأنها حتة مائلة منحدرة كده في جانب الطريق والحديقة اللي احنا بنعملها دي. طبعا الأضواء من شمالك زي ما قلنا، مصدر الضوء شمال وفي الأمام ومنعطف شمال شوية، فأضواء الأشجار هتكون برضو من ناحية الشمال، وظلالها هتكون بالعكس من ناحية اليمين. فاحنا بنعمل أضواء كتلة الشجر الكبيرة خالص اللي في الوش. بنعمل مبدئيا حطيت الألوان الفاتحة في الشمال، وهبدأ أحط ألوان برضو أقل شوية في اليمين. طبعا الفاتح التاني ده بتاع كتلة الأشجار البعيدة شوية، يعني كل كتلة لوحدها، زي ما كنا بنرسم السحاب بالنسبة للضوء والظل. قلنا أضواء السحاب ممكن تيجي في نص السحابة وتبقى مستغرب ليه؟ لأن السحاب ده عبارة عن كتل، مش كتلة واحدة، فكل كتلة لها ضوءها الخاص وظلها الخاص. وقد تكون كتلة في الوسط كده لوحدها، فبيكون إضاءتها برضو لوحدها، فبتطلع في الوسط. نفس الكلام في الأشجار اهوت، احنا بنعمل أضواء في الوسط اهوت، ولكن دي أضواء كتل الأشجار اللي احنا حددناها في الأول. كل كتلة هنعمل أضواءها من على اليمين، أضواءها من على الشمال، وظلالها من اليمين. وهتبان أكتر واحنا بندي التفاصيل الدقيقة. احنا في البداية كده زي ما تعودنا مع بعض بندي ألوان مبدئية، وبعد كده نبدأ نفسر الضوء أكتر، وكذلك أماكن الظل. مساحة الشجرة اهي، كام شجرة ورا بعض، شدت لهم خط بعد اهو، واطلع على الخط ده الشجر بتاعنا. هذا أول شجرة، وتاني شجرة، وأيضا ثالث ورابع شجرة. بنحط اللون الغامق المبدئي، وأدى اللون الفاتح من على الشمال زي ما اتفقنا، مصدر الضوء شمال. كل عود بنديله ضوءه من الشمال. طبعا العيدان من فوق من وسط الشجر غامقة اهي، والغامق الظل نازل لتحت شوية برضه اهو. أدى سيقان الأشجار، وطبعا الأشجار دي هتكون باينة من بين أوراق الشجر، فهنزود السيقان برضه، هنبين بعض الأجزاء من السيقان دي زي ما هنشوف حالا مع بعض. بندي الأول السيقان من تحت اللي احنا كنا محددينها في أول الفيديو وفي أول الرسم. كل ما بعدنا كل ما بنصغر ارتفاع السيقان دي والجذوع دي اهي، أشجار ورا أشجار.
وبنطوف بين عناصر الطبيعة. الجذوع دي ما خلصتش، لسه هيتحط فيها أضواء وظلال، ولسه هنبين بعض الفروع من بين الأغصان، ولكن واحدة واحدة كده من عنصر لعنصر زي ما تعودنا مع بعض دايما. مجموعات كده من من الأشجار أهي. كل ما بنبعد كل ما السقام بتكون أقل في الارتفاع وأرفع وأدق. وطبعا تحت كل مجموعة بتلاقي ظل كده هنعمله برضه هنفرده، ولكن بلون مناسب، أخضر غامق يعني، مناسب للأرضية اللي تحت. بندي أضواء السقان حتى البعيدة دي، الأضواء كلها من اليمين من الشمال. كل مجموعة بنحط لها ظل مبدئي تحت اهو. وهنا برضو مجموعات الأشجار دي، كل مجموعة بنديلها ضوءها من الشمال مبدئيا اهو. بلون أخضر فاتح شوية، معاك من الأخضر 3 درجات أو 4 عادي، كل درجة بتزودها أصفر شوية، وكل ما بتطلع ليام الضوء بتضرب ضرباتك بلون أفتح شوية. ودي بعض الأوراق اللي تحت اهي، كأن العيدان دي في الوسط والأوراق دي عليها. وطبعا زي ما اتفقنا لسه هنحط عليها بالأوراق الأفتح شوية. الأخضر ده أصفر وأزرق وعليه شعرة أحمر، بيديك الأخضر الزيتي اللي انت شايفه ده. لازم اللون الأحمر يتحط على الأخضر ده علشان يديك الدرجة الزيتي الجميلة اللي احنا شايفينها. بنزود إضاءة الأشجار شوية، بدي الفرشة مليانة، بدي حرف الأول مبدئيا على ما الفرشة تكون هدت شوية، وابدأ أوزع من اللون اللي أنا حطيته بضربات خربشة كده، كأنها الخشونة والحرفشة والخربشة اللي بتكون في سقان الأشجار. باللون البني الفاتح، البيج، العسل الفاتح مع البني الغامق اللي أنا حطيته، وبنبدأ نضرب هذه الضربات. زي ما قلنا الفرشة يعني محملة باللون، فبستفيد من ده، بوزع اللون على كل الأشجار، بديلها إضاءتها بسرعة والفرشة فيها. وبعد ما تنشف أنشفها أكتر بحتة قماشة في إيدي، وأبدأ أخد من جسر الضوء اللي أنا حطيته في البداية. وكل ما بدخل اليمين بيهدى اللون شوي. طبعا هنزل باللون الغامق اهو بين الأغصان. عود الشجر باين غامق، وهعمل كده في كل مجموعات الأشجار دي. هدي السقان اهي باينة حتت واخد بالك، وكأن الورق مداري أجزاء وأجزاء باينة، فتديك الواقعية اللي انت شايفها دي والعمق اللي احنا شايفينه ده، وخصوصا لما ندي الأضواء الآخر زي ما نشوف مع بعض. تابع ولاحظ معايا. طبعا بعمل ظلال تحت الأوراق مباشرة. وهنا بعض عيدان الأشجار اهي بنعملها بسرعة، عيدان صغيرة لسه ولدة، أشجار كبيرة وجنبها أشجار صغيرة مزرعة. علشان ننتهي من السقان دي خالص، ونبدأ نحط جسر الظل
بتاع المساحة الخضرية نفسها. اتفقنا قبل كده مع بعض ان اي شيء فوق شيء لازم يكون بينهم جسر ظل مناسب، اللي هو بيديك التجسيمة والواقعية بتاعت الأجزاء دي، وبيعمل يعني زي تباين بين الأشياء وبعضها. وادي بعض الظلال باللون الأخضر على على النجيلة الخضرة دي، علشان هنحط زي ما حطينا الظلال دي هنحط أضواء برضو، أضواء هكذا أهو، أضواء في المساحات اللي هي معرضة للشمس. طبعا ألسنة ضوئية كده بشكل عرضي على الأرض، كأن الشمس معدية من بين الأشجار وبعضها. زودنا بس شعرة أصفر على الأخضر اللي معانا، وبرضو أبيض خفيف، برضو حاطين أبيض على اللون يفتح اللون معانا يخليه مضيء زي ما احنا شايفين كده. ولكن إضاءة برضو يعني تكون مناسبة، مش عايزين نأفور في الإضاءة أو نزود في الإضاءة زيادة عن اللزوم، لأن كل حاجة لها مقدار معين يعني. حتى الإضاءة هنا أمام الشجر زيادة شوية أهو، ادتنا الأوراق بتاعت النباتات اللي على الأرض، وفي نفس الوقت بينت الإضاءة. وحتى من بين الأشجار وبعضها أهو الإضاءة نفدت من بين الأشجار وبعضها. وحتى الإضاءة على الأسفلت نفسه أو على الطريق امتداد للإضاءة اللي احنا عملناها على المساحات الخضراء. زي ما قلنا الضوء والظل بيكون مناسب للعنصر اللي احنا شغالين فيه. ضوء على الأسفلت بالأبيض والظل بتاعه باللون الرصاصي، أما على المساحة الخضراء الضوء بالأخضر الفاتح والأصفر، والظلال بيكون بالأخضر الغامق. فالظلال من جنس لون العنصر اللي احنا شغالين عليه. ظلال على الأسفلت، أضواء مناسبة لظلال الأسفلت زي ما احنا شايفين. نبدأ نعمل بعض الأوراق بالتفصيل شوية. طبعا الشجرة القريبة دي هنديلها أوراقها بالتفصيل شوية. بعض الفروع الأول قبل ما ندي الأوراق، بعض الفروع علشان هنبدأ ندي أوراق بشكل واضح شوية بالنسبة للأشجار القريبة، خاصة المجموعة اللي أنا شغال فيها دي هندي أوراقها ورقة بورقة أهو، فروع فروع، ولكن محافظين على أماكن الظلال بينهم. وخلي بالك أنا هزود الأصفر والأبيض على اللون ده شوية، وأبدأ أدي أطراف الأوراق درجات، يعني اللون نفسه كذا درجة من الأخضر معانا. وطبعا بنفتح أطراف الأغصان اللي هي قريبة من ناحية الشمال ناحية مصدر الضوء. بدأنا نفتح اهو، لاحظ معايا نفس الأخضر بتحط عليه شعرة أصفر وشعرة أبيض بيديك لون مضيء شوية كده، وتفتح كل ما بتروح ليم مصدر الضوء. وانت داخل ليم اليمين بترجع للون الأخضر الغامق اللي هو لسه ما تفتحش، يعني الدرجة بتغمج واحدة واحدة معاك وانت رايح ليم اليمين. يعني لما تكون بعيد عن شفت الأخضر اللي أنا بعمله حاليا ده أقل
في أقل درجة بالنسبة للفاتح والغامق أغمق شوية هنا، لأن ده بعيد عن مصدر الضوء في الظل شوية. وبناخد برضو حتى اللي في الظل بيبقى ليه درجات، يعني أطراف الأغصان بنخليها أفتح شوية، ولكن مش أفتح خالص زي الأصفر اللي على الشمال ده. تلاحظ إن أنا كل ما بعلى بالأغصان ندي إضاءة أكتر. هروح ليم الشمال هخليه أفتح خالص، الأطراف أفتح خالص، أطراف الفروع أهو لسه هفتحها، يعني هدي بس باللون الأخضر اللي معايا العادي ده بعض الملامح في الأشجار التانية، ولسه هدي الأطراف بتاعة الأشجار القريبة دي بلون فاتح خالص، أعلى ضوء على الإطلاق في أطراف الأوراق. الخضرة من الأشياء الجميلة ومن المناظر المبهجة اللي بتدي طاقة إيجابية، مناظر اللون، مناظر الخضرة واللون الأخضر. شفت لما بفتح بدرجة الأخضر كأنها أغصان عالية إزاي، من نفس الأخضر اللي أنا حطيته وفتحت شوية. ولكن في الأشجار البعيدة أنا مش بخلي الملامح واضحة الوضوح. ده أطراف الأوراق الفاتحة زي ما اتكلمنا أهو بدأت تاخد أعلى ضوء أهو على الإطلاق، علشان طبعا باللمسات اللي احنا شايفينها دي نكون يعني وصلنا لنهاية رحلتنا النهاردة مع بعض. يا رب نكون استفدنا ويا رب نكون استمتعنا مع بعض. وبفكركم ما تنسوش الإعجاب دعما لنا كي ينتشر الخير على أيديكم ويستمر هذا العطاء بفضل الله سبحانه وتعالى، ثم بدعمكم الكريم. وعلى أمل لقاء بكم ومنظر جديد ومعلومات جديدة وملامح جديدة وأجواء جديدة. لكم مني أطيب المنى وأسمى الدعوات، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.